السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مبروك عواشركم. نتمنى هاد الشهر يدخل عليكم بالصحة والسلامة وطولة العمر. وغنشارك معكم ان شاء الله اليوم واحد البريوات اللي هما ديال السبانيغ والجبن، وغادي نديرو فيهم الطون حتى هوايا. كيجيو مقرمشين على برا وكيجيو من الداخل رطبين وهشاشين وكيجيو شهوة منهم. بالنسبة للمقادير لاحظوا معايا، عندي السبانيغ اللي هكا خليت الماء ودرتو فيهم، درت السبانيغ مغسولين وخرجتهم خليتهم كيتقطروا مزيان. وبهنا وجدت واحد الجبن اللي هو فيتا، ودرت هذا اللي هو ديال الدهن، يمكن لكم تعوضوه بالجبن المربع ولا المثلث. صافي غنبدا الفيديو ديالي، وهو غادي ندير واحد المقله فوق النار اللي غادي نديرها بلا زيت بلا والو، غير المقله يابسة. وغادي نعصر السبانيغ ديالي مزيان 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 باش ما يبقاش فيهم الماء ويفزكوا ليا الورقة ولا الفيلو. غادي نعصرهم مزيان مزيان كيف ما قلت لكم. وهاد المقله علاش درتها هكا سخونة؟ باش تزيد تنشفهم ليا. نتوما راه واخا عصرتهم كنزيد غير نزيرهم بين يديا وغادي يطلقوا شوية ديال الماء. بالنسبة للمقله علاش خليتها هكا نيه سخونة، هي اللي غادي تنشف ليا السبانيغ. ولاحظوا معايا البول راه عامر بدل الماء اللي عصرت من السبانيغ، وداك الماء ما تلوحوش، راه يمكن لكم ديروا به الشوربات ولا الصوبات ولا تسقيو به هكا نيه شي طاجين، كيجي زوين لان فيه بزاف ديال le fer. كنبقى هكا ندي ونجيب في السبانيغ حتى كينشفوا مزيان مبقاوش كيطلقوا الماء. كنزيد عليه ديك المقله واحد المعلقة ديال الزيت اللي غادي نشحر فيها غير شوية السبانيغ ديالي باش يجيو لذاذين، ميبقاوش غير الماء بوحدو. غير نشف هذاك الزويته وكنحيدهم على جنب لانهم déjà ديك السلقه خفيفة اللي درت ليهم، ماشي كاع طلقتهم حتى وكان تطلقوا، غير رميتهم في الماء وحيدتهم. هنا خديت هذاك الجبن اللي كيكون مفرتت ديال فيتا وكنفرتو بيدي، نزيد نفرتو بيدي ما نخليهش مكور صافي. وغادي نزيد عليه الجبن الاخر باش يجمعوا ليا، لان لا خليت هذا بوحدو غادي يجي مفرتت ما يصلحش ليا باش غادي ندير به هذا البريوات. هنا تقريبا درت واحد المعلقة ونص كبار عامرة الفم، وغادي نمعس كل شيء باش ينسجموا. عاد نزيد عليهم ما تبقى من العناصر، باقي ليا السبانيغ ملي غادي يبردوا شوية وغنزيد عليهم الطون، وغادي نزيد عليهم هنا غادي ندير واحد شوية ديال الابزار، غير شوية راس المعلقة ديال الابزار. وبالنسبة للملحه غير واحد الطقطوقه لان الجبن مالح، يعني دابا ما غاديش ندوق، غندير غير شوية حتى نبغي نجمع البريوات عاد ندوق ونشوف شنو خاصني. هنا وجدت واحد المصيره اللي غادي نفتحها من الوسط وغادي نقطعها، نحيد لها العظيمات ديالها الريوس هكا الاخرانيين، وغادي نقطعها طروفه صغيورين بزاف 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 باش كيجي داك المذاق ديال المصير مع داك الفرماج مع السبانيغ ومع الطون، راه كيجي واحد ال combinaison كتجي زوينة بزاف. فين ما كنلقى هكا شي عظيم كنحيدو، عندنا ماشي زوين باش تكوني تاكلي في البريوات وتلقاي العظومه ديال المصير. هنا كنمرك هكا بالموس وكنقلب، فين ما كان شي عظيم كنحيدو على جنب صافي. كنجمع الكل، كنوجد نخلطو مع في داك ال bol مع السبانيغ ومع الجبن، وديك الحموضيه كتجي زوينة بزاف. هنا غادي نزيد ديك اللاطه ديال الطون، نحيد منها الماء ديالها ولا الزيت، وغادي نخلطها حتى هي مع الكل. دابا غادي نبدا نمزج هاد العناصر كلهم مع بعضياتهم حتى وكان ينسجموا مع بعضياتهم، عاد ندوق. هنا في هاد اللحظة ملي بقى ليا والو باش نجمع البريوات، تما فين غادي ندوق باش نشوف اشنو خاص، ياك ما خاص شوية د الملحة، ياك ما خاص شوية د الابزار، باش يجيوني هادوك البريوات يجيوني بنانين لذاذين، ما يخصهمش الملحة وما يخصهمش اللذة. كانوا fades ولا شي حاجة نزيدهم شي حاجة شوية الثومه غبرة ولا داكشي، كيبقى لكم نتوما الاختيار. انا كنعطيكم الفكرة وانتم الا بغيتو تحيدوا الطون وديروا الكفتة يمكن لكم، ولا ديروا الدجاج يمكن لكم. المهم وتذوقوا، surtout تذوقوا قبل ما تبداو تجمعوا، ضروري انا كندوق هكا الحشوات. هنا غادي نوريكم هاد l'emballage ديال هاد الفيلو اللي كاتبين فيه حلال، قالوا حلال. المهم بانني لقيت هاد الفيلو، لقيته غزال ما مطرطق ما مشرق ما والو، ما فيه حتى شي نبشه. موالفه كناخذ بعض المرات كناخذ الفيلو كنلقى غير كنفتح هكا باش نقلب كنلقاها كلها مهرسه. هادي داكشي علاش وريتكم l'emballage. بالنسبة للسيدات اللي كيسكنوا في فرنسا، هاد l'emballage ديال هادي اللي فيها الموف، فيها اللون موف، راها زوينة بزاف. كنخليها في الميكه ديالها، كنغطيها بواحد الزيف نقي باش ما تبداش تنشف، وكنبدا نجبد غير داك الشويه اللي غادي نخدم به، يعني ب4 ب5 هما اللي غادي نخدم بهم، والشيء الاخر كنبقى محتفظة به وهو مغطي باش ما يتكرمش وتبدا تدقدق وغادي تمحنا. ما غاديش تجمع لينا بعدا كينيه بلا ما غتمحنا، ما غاديش تجمع نهائيا. كناخذ هكا الفيلو كنقادو مع بعضو باش نقطع نفس العبار. هنا غادي نديرهم متوسطين، يعني ما كبارينش وما صغارينش، لانهم مالحين، يعني ديال الماكلة، ماشي ديال الماكلة باش تاكلي، ماشي ديال هكا دوك الصغيورين اللي كنديرهم على الغريبة ولا كيكون داكشي غير goûter. يعني هادشي ديال الماكلة خصهم يكونوا متوسطين، ما يكونوش كبارين بزاف تاني، ولكن يكونوا متوسطين. صافي كناخذ هكا كندير تقريبا 4 الصباع ونص، وكنحتفظ بهم حتى هما هي تحت واحد الميكا، ونغطيهم هكا نيه بالزويف. كناخذ هكا نيه بالربعه وكندهنهم هكا نيه بالزيت نباتيه. عندي واحد زلافه فيها نيت زيت نباتيه، وزلافه اللي وجدت فيها شوية طحين والماء، اللي خص الطحين يكون اكثر من الماء، يكون يعني ثقيل باش ما يفزكش هاد الفيلو، لان هاد الفيلو راه على قد الحال، يعني خفيف بزاف، اي حاجة كتمحنو. صافي كنسد البريوه ديالي وكنحطها غير هادوك، غير خليتهم من بعد غادي نغطي كلشي باش ما ينشفوش ويبداو يدقدقوا. هنا غادي نطول لكم هذا الفيديو ديال جميع البريوات، لان بزاف السيدات ولا البنات اللي كيكونوا يلاه تلاحوا للطياب ما كيعرفوش يجمعوا. ما كنتكلمش انا مع الناس les professionnels اللي كيعرفوا، ما كنتكلم مع السيدات اللي ولا البنات اللي يلاه يعني باقا جدادات في الطياب في الكوزينة، مبتدئات. غادي نطول معاهم باش نوريهم كيفاش كيجمعوا البريوات، كيوليو دغيا دغيا يجمعوهم، واخا تكون عندك ما عرفت شحال من بريوه، 50 بريوه ولا 60 وحتى 80 بريوه، دغيا دغيا une fois تعلمي هاد الطريقة تجمعيهم من الجهة هذه اليمنية والجهة اليسريه. ملي تبرمي البرمة الاولى تدخلي الحشوه وانت غادا ما تزيروش بزاف، ولكن انت غادا كتبرمي وانت غادا كتسدي ليها في القناة ديالها. هانتوما كيفاش كتجي مفينيه وكتجي زوينة. غادي نزيد نخدم معكم بزاف ديال البريوات اليوم كيف ما قلت لكم، بالنسبة للبنات اللي بغاو يشوفوا كيفاش كتجمع البريوه. كنسد هاد الجهة الاولانية وكنتم غادا كنطوي، وانا كنسد في الحشوه ما نخليهاش تخرج، وكنطوي حتى الاخر. الا بقات لكم هكا الورقة ديال الفيلو بزاف تقطعوها بمقص، الا بانت لكم انها غير صغيرة كدهنوها هكا بشوية ديال الخليط ما بين الطحين والماء، وها هي مساليه. وكندهنوها بالزيت باش ما تطرطقش، لان هاد الفيلو راه heureusement هادي بعدا كني لقيتها انا زوينة. كاين شي وحدينات كنبداو نعمر هكا في البريوات كنلقاهم كلها مسكينه مهرسه. هادي بعدا كاين الحمد لله هاد المرة فرحاتني. صافي كنبقى على هاد الطريقة هادي حتى كنجمع البريوات كلهم. الا غطيتو هذاك الفيلو راه ما كيطرطقش ليكم، تيتخدم ليكم facilement، ما كيمحنكم والو. غادي هكا نيا ندخلها الفران ونقص عليها الفران تماما. صافي حتى وكان نخرجها، ها هما درتهم خرجتهم وغادي نرشهم. غادي تقول لي هادشي اش كديري هنا؟ رشيتهم شوية العسل، عجبني انا العسل. الاولانيات عطيتهم ليهم هكا مالحين، وهادو درت فيهم انا شوية ديال الملحة وشوية ديال اللوز effilé والكركاع مهرمش، جاو شهوة منهم. وجا هاد التخليطه ما بين الحلو ومالح جات زوينة بزاف. نتوما قدموهم باش ما بغيتو، غير هكا عاديين كيجيو حتى هما زوينين. نتمنى يكون عجبكم الفيديو، عواشر مبروكه، وما تنسانيش الكلمات الزوينات، والى اللقاء معكم. باي باي.